السلام عليكم، رانا موجودين في ساحة الحرية اللي هي باب السبت، معروفة بباب السبت، كانت ترحب بالناس هكذا كما يكونوا فيها ولا. اليوم رانا موجودين في معرض الزهور كما يقول لك، الربيع البليدي، وراهي كما يقول لك نعمه كبيرة. هذه بليده معروفة بالورود اللي هي la ville des roses. ما شاء الله راهي اليوم منوره، راهي بستان من الورود، راهي فيها زهور، فيها اشجار، فيها خضوريه، فيها الوان، ما شاء الله. الناس اليوم تجول وتزور، على بالك باللي هذو الورود هذه ينحيو لك الغبينه، كي تشوفيهم تفرحي ولاباس. الناس راهي كاين ما شاء الله، نشوف كما يقول قبول كبير، راهم الناس يتجولوا، يشريوا في الازهار يشروا، وهذه ثقافة لازم يعلموا اولادهم باش يحافظوا على الورد هذايا، parce que علاش البليده لازم نغرسوا فيها الورد، وكي نغرسوا لازم نخلوه ما نحيوهش، يعلموا اولادهم في الشوفات هذيا. وبالتوفيق ان شاء الله، ونقول ولاية بليده وبلديه بليده ربي معاكم ان شاء الله، والله دائما يخليها ورد. صحيتي، شكرا.